شواليد إيديا محطمة تستو منو بحرلي على يد موش هيجا على يزو بدعم تيلا فرقة فعلا اللي استيقشي بلاي دين باح وترم قلت بتعي يونسكو سيرتيفيكيت يوسا شواليد دين إيدو ملتا cultural generation لك الجنريشن اللي سال ها كل سنة تجي بيا دول باي مين باي تقول ها نور الدين زكريا دول انت دول باي مين باي تقولين دول بايتي والله قام يا خان وجيح الرجال وصاحب محافظة خاوي من الوزال كنداي أحمراتوا تجري ساتوم تام نزاق أقوم زياجم بتجيب الوزال هي أي نبيز يونسكو بتسجيل زخانة سنة ودي بايا حسنا تجيس زي مؤمن جايا خيري وخيرات دبل دي بايا أهل السوفاج اسموتهم كوت بقلامت بحرلي سوفزمي لوزال ديجا الزوم موش لك فوي منين بلا كم نلانا لي يا شو زينار انت او سابي حرلي at the same time الزياج لزوزو أخا سلفني لا يوزاناج الزياج لا كوموشا سحوملتا قبر زيارة موشا كوملتا خلاف إلى وحوج بحسابه زال نبي وخلاف انت الناس الدستيو شافعين السنة بزيس ومنما زبورد نسا تاريخ كتبه رسول عليه الصلاة والسلام بدري تاريخ أنا قصنا خذا أحد حديث بيم الرخوم رسول ميجل إيدو زجدرو ننسى إرجب جماعة ميجل إيدو زجدرو كوتان هجرة بينتا حتى هجرة بين ملتاو مدينة سبوما كوتان يمسيو بينتا ماشي بدري بأماجو سجبوا بحرلي أخذالتك حد يعمتي أو سابحر لي مسومن تيجلا جايسو كتبه هيجو بدري يام وقتي مات بدري وقت ناشمة أبزح وسوق بدري منين بنت ما حتى حنوا منين بناش أنا برتني اللي مات بدري بناش أنا بلاي سمت النوتا أخب بدري بري كأني بل باب النص أنت لا جايس نامبي اسم الدين بري من بايتين ده اسماء الدين بري بايتك اسماء الدين يسيم زال اسماء ما انت اسماء إلوزا لبان حلمو يسيم زال دينو يسيم زال اين كتبت عن كتبك بص عربي بميل باب النصر بايو اي زتايو انصر دين بري من تاجي سنام انصر دين بري اي اخا ريتشارد برتن كتاب زوبي بيج ريتشارد برتن كتاب زوبي I think page 10 anyhow وقتي لنام من الان زي بيوي زوت خوسا اشوره بري وتخوما اشوره بري بوخم تيلاز ولكن اشوره بري ملبواز سوتات بري غربو انت ديجي اشوره بري السوم بري اشوره بري عادي انت السومي بري انت اشوره بري حل سيلا ايه حمستي بري بيحزو اشوره بري انت اشوره بري بايتخا السوم بري لازان انت إيكا شوربرين اوكي يا امام احمد غارزيو اميراج غارزيو جدير مسكيز قلبه اشور سومبرين اي جو مسكين دول اسلام قال مشيره وجيبته كان قال مشيره وقع اخي اي من بايت انت قال مشيره والله ها كل سنان تجي بيان دول بايت من بايت انت كده ها نور الدين زكريا دلدل انت دلدل بايتي مين بايتي انت تقولينا دلدل بايتي والله قام يا خان وجيح الدلادة لا انت واجدت لا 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 دلدل شيشت الفا صوت بك دلدل متبه ايه
بيزنطين أمير رسول إسلام تويتا زغفر لوسا حدية زغفر لي نجيح بقلو دلدولي لحل بقل زو اوكي حلو بقل زيوا ما القطية واحد زافوري ليزال وجراوي انت هي من مسألة اي سمخو مسألة بحل دلدول أخذت على فون تريد أي بحلقي شواليد وتدقي إنه شواليد بعرف أنا وليت إنك قرقبي شواليد ما بري قال مشيرة ونبوتي لك ما قال مشيرة بيتي قال ما السيمبلين ده اوكي انا السيمبلي اشبو شيرة بايتي متحرق بايتي قال شيرة متحرق انت قال مام يا حلو امير غازيو سودي النار امير غازيو مشيرة النار اي كونسل بايتي هاوس اوف كومنز برامن تلامة تسينا زي ناري وزودي اي فين انا وانت فين الا شيء بعلنا ولا شيء بيقول نتقان بعلنا لا كونغرس انت كونغرس انت بايت كونغرس خانه بايتي لا يو ناري هنا اخا اي جاي ولدي ما جاي يسلي حق ليت ما حس الحق حل يمدي بازال كيفيو الذي اختارك كنت نتقبله سحزو حرار بيسان نخا سحزو قياشان ما الناج اقنما اقلبي كتشي محد حلبنا ما بد الزوسا بدري وزقدرو بحرلي رسول سقدرو الناجم بدري ونقدري ما الزو فحني موشة لوقت نقبنا إلا أخا هيج والد أبزعو سيقات رازل إمام أحمد بح كنت هيقات رازل شمبورا كوري بح مسا شمبورا كوري بح هيقات رحل ميبي زدقسة بيكون لي فرقان ألاي إسلام دين شيخ بادر زال بايزيبو ابن شيخ بادر مبوبي ولا التكاح لنا حرت بقلا وحمستي ها أبجد بزال ها حمستي را كوت بقلا حرت بقلا حمستي أصحابتها كنت يومو أمسو انت أمسو بقلا حمستي بي سدستي بقلا وا كويز قبل خباسة almost الفاو يكون لكن أبزح كتابات لوزال الفاو كوت بقلا وا أمت بحر انت شيخ بادر زديجو يوم ولي مبسلسل بنشي انت أخا إسلام دين زديجو شيخ بادر زلباج بحنده شيخ بادر زلباج صوفي النار صوفي انت ايه صوفياج انت اهل الصوفاج كوت تاني اهل الصوفاج اصل اهل الصوفاج صوفي من النار الزياج دايت رسول بح زنار شيو يياش زناراج انت اخا اخوان الصفاء بايتوكينا اخوان الصفاء بايوما اخواتي كتبت لي مخابرات حلاوه مخابرات ما زكزت المخابرات كنت شيء بين ألمو يسال أرتغرول فيلمي ذات ورخا أزبلبي ليه البيضاء اللي يزالج عنه نجيح ده منزلياج ما ترى يومي شو مو حلو وشو يفرالو من يشالو شيخ بادر زالباجو زغفروياج أنا خا مقرأي بيزغين خوتا أهلي مخابرات اش كنت فراشين ايوه جاي كوبي مالديجون جايزت مرحتي بسبب انحلا حق يروم سمخي تاريخ الاسلامي بي يكيت بيزنطين كفون حرب ليلي سالوك خالد بن وليد زالباي احد يا حبشه رسول نجاشي ريفوجي نستين انت انا وقيع وزاي كتبه قالت تبقى كتبه زي حدا ولا لكن زي لعبه جدير بيزناريو وموياناج هيك ابتياز دي جوسانتا جايب مور كونسنتريسا شوما والله بغداد حار خير مسكيت حل مسكيت زوبي حكيم جار حل حكيم جار شفت زوبي مدرسة حل مدرسة شفت زوبي دوان حل دوان شفت زوبي أمير جار زيو حل أمير جار تبي بنيو جار حل وكذا جايب همي حاجة هيجا جايب فيها حل وجي أرزا ورسم مكونين زي ومزاشيهم حكيم جار زينات نار أمير عبد الله جار حلو النار بو زينارو مسكيت ثم مسكيت صح بنيو جار همي مدرسة لهم جاي مدرسة يي أين بزت شغلتين هدف بعض الشغلتك بعد انت
ماكينة قرقر تزو شرتي زو مامير قاراش فا يوم ماكينة قرقر ميستي تويا ويتيدا ولزال انت تقلال سنتر جيب ديزال تمام هرداب لي ما تساتي مو سوتو جاي انت يداب لغزال هيجا جاي استاذ ماكينة قرقر زحر خيس فرز مقالة زحر خيس الزو اساس بي اخوان الصفاج نظيف ستيو ابوي حاج بزديج شيخ التنتي ما انت يوزي غفر يوسا او بادر غفر يوسا يدي صحابتها سيوبا ستلاش هي بس لكتلين نار زي قفريو من حلوى إيكا دينو يسلم من أوسا خلاف نار قاتورياتشوا من أمينات ما بين بحمسي قبلاج زنارات ما بين بخلاف النار إجا ياشو الديبيزو تجيبرو ما أو ما أدري الديبيزو حجاز بين النار زيتيجو ما الزو صعب إيجل من بيجاراج نار هيج أوسا ندسن باو شافعي مذهب انت نتخيت لازانا سدست سوم النساء بدري لقد هيج بدري دبالو ملاشنا إيدي تاشنا سدست أوسا بحل سومنا سوتايا مونك فانتزيا إنك مكيمة دانا شرت زينا بزال تمامو مقدرين شرت زو مسا إناك حداي بيقدرين إيه تاريخ مستقامة بيقدو ملتا زيتيغاليو انت آني زاخ شوالي زيتيغاليو أو بعد زال بايزيدي جو وقت انت زيتيغاليو الزو صار زيتيغاليو الزياشم زغدرو انت بايتي انت أو وادر زال باشم إيه هيج أنا خا سوف حب كتبتا السنة بزال وجي الزون تام من عيني بزوت أما شحنا منهم على رئيسنا والنبل على يوغندا خزيلاري وأن تاريخ بيت تدي لحظة رسول الزياشم دين بحسك أترو ما ملتبايتين تلتابي شيخ بدر زال باشم يشي زغدرو سا بدري تستلي بداية دين بحسك قادر شيلهم دين بحد شي من أترامي أحد شي عيدتي عرب سنام بي ألا يا خام ألا يلو زال الشيخ خام حل إندوشاتش يسدستا ماتش وحري بزي صوم نبو يحل كأزرز يحل يوكا الزويا ماتش مكف نبو زال يلو ما يكزال شي بسعاد واتي يتم زال شي محل من تمثاليه أبزحجر سنلالو قال لي هري رجال دي ميلان إيكت خابي أمير ما زاير إلخجر كنت شيوم تلاك تمات اللي تأخي إيكت هلخم هو جيب حساب ما أنت إيكت عاد سميلو أنا نزاليلو هو جي حزو دي جما أو شمبروكورين تيلخال جيش حزو دي جما أمير عبد الله أديجو يدخل أمينهم أو بادر ديجو أنا خازو بملكو فلان ديجو بملكو تاريخ كتبه يخام متبسل زلبان تعامل تيلخ زخان يسلا زال شيء انت اندخ بزالكو بلاي علي زرليو ينتن الملكات بازانا عملت الزون تقبل ممسك التزنا ملكات بحنا خا رسول عليه الصلاة والسلام بدري بزماجوس بدري تستلي إيه قدروا الله إيد الفطر وقدروا إيد النار نقامنا بني آدم انت يوزيو يقدروا لي فركالو وإلا لكن أيكون ما يكرلي إيدو يتبايو إنا ورسول يود زالج بدأ حسن أنت يلو نمود خير قدر هذا الرسول اللي قدروا أصحابته اللي قدروا حتى أنت أبيات اللي قدروا ولا لكن ألم بي ماجتي إسلام خوك تبي قدر أحدهم مقدرزو المقدرزو يتقاد لنا زال شيء مالتي يقدر مقدر إسلام اللي بشريك ده بلا أصدو على شيء عن يلومه ما خا يأسبي نبي مولود منتا ما شواليد إيديا محكمة تستسو منو بحرلي على يد موشة هيقل على يزو بدعا تيلا لي فركال فعلا اللي استيقاشي بلاي دين باح كوترم ألتا بيتع بايتلي بيفرقوا زال الحري دين بح مستقاطره ما دين زي بيتناوت الشيخان نار غير بلاي دين بح مسيقات زال نار غير حشي التامكا بدع زوم يخونوا ميل حشي ملتام
إيكا أزوان أوهاخ حدا باو بيت عند بايجر نخطرانا نمولودة خطرامي دي حري انت خطرامي إيه. أزو متانا حلبلا خطرة مهم. زغش إيمن أما أي دين زوبي روح زوزات يوز حدا أبا وتخطر أحد خطرامي وإلا لكن مثلي مزو يما جال أحد مهم. بكت تيسع أسرى حد وحري بحر لي قام مقلوف أبو أكونتا وزي تتين أبو سؤالهم كتيزهم ترحل بدين ما المدلي ما مهم. الشيك بمينا الشيك هي بي أزو أساس بي أول بزت تيغلانتا آخر وإلا لكن زدقسي وقمتي جنبورا كوري زماجنا ما زي جسا إمام الزو أحمد صادق صح سبب زوم شعبان وحري بين النار الله أبي عبد الكريم أحمد إيه. يي كتاب زوبي وريق وريق زمان زمان إيه. يفير سابح على الله يا الله يستقبل يستطيع نبو إيه إيه خطاي يقليو الثاني يقلع ما شاء يقلي الله وتحب يقلع علي هو بحلخام فتح الحبشتة إنجليز بزي كتبه وانت بليز كومبيرو شو كوسو علي هري ناشنال ليج أحمر بزي كتبه واحد كتبه علي وات يحل anyhow إمام أحمد ذات وإمام أحمد وزي مسألة قصة بجي هينا زيو أسراشي شعبان قتبه أما جو مدينة سريو ما مغرقب زيو أواش ميتملا أنت يلوزل مي متملا الزوبي إلى ومي يبارك إس علفا يتلك الحرر مديجلي سو زوم حرر جيوا شوا ولاي زالنتا أواش مي متقبل نار بيو تقبلوا أزوك سوزو وبلا حتى ينار زحمة نار بيو إلى ويحو ما ييلو كيس زوم هناك أسمع سومن قتبه سومن ميقل بي زالاتهم حلو وجاي قالوا يفرك زال سومنا وجبه الخي سفر بخي سفر انتخي وزريا شليخ فترة جاي زبو أسا جاي بي زي سومنو كفل سدست زي فترة هم زي فترة شوال بكفلو انت يلوزان اسكفلو بحرلي حرب تستيو رسول بدري بيزا شوكت أخا الزور رسول بدري بيزا شو رسول بدري بيزا شو إيد بلاي رسول أحد التايبين إيلوم كتبي أفلاش يلزال إيلوم إسا حد تاريخ بيكو أي تكيسي ساينتا زو تاريخ زوم أي دبديجة Oxford History of Islam حلو أزوكسو the History of Islam يلزال بروفيسور مسدي الحسن زي كتبه حلو يعني الزو تاريخ يبزالك لنا حق دحنا هي أساس بمقدرة إيه جايبه كوتان تاخستيو أزوكسو زو قدر متقدر زي جايو الدكتور هايل سلاسي سانتا بازين استلاح بحرلي ملي الزو إيه دقوس بما تقدر زي قالي وحيل سلاسي وقت تيجليو أحمرا إسلاح دينا بحر دقوس بما تيجل أحد من انت سبب أحد سؤالي كوتان إسلام دينو أقدر أخباخر يفقدلوهم النار إثيوبيا سوى خرافات من أشاق باخر دبل أشاق باخر فكر أشاق باخر نبي مولود ومقدر نكتب النار من ناشانو من نسانانو نترجمي مع عربي نستيم النار الزوب شو كبرنا كإل باقر دينو بروموتا يسال إل باقر إلي وريوري متين ديزال خانجر حلو فاشلنا أزو ساي إيجا أخا شهر مدرسة بيوا يبيم نقدر نارنا كان نبي مولودو المولود نقدر لكن سانسور خوني نارو سانسور خوني نارو أنا يي أيناج حفلة ودبال ويبن الشاقي كتينا أصحابي حلي حلو في زي سامت حكومة دي جلينا نور الدين ساخاو بيهيانوش ما نتعلى حنا إن شاء الله أحد ما زقح ما اللي تبيت حلنا مع مشكلة عملت أحد ما خاف بمتى ما هو صابي حرلي حكومة دي جلسة يونسكو خاننا إيه يونسكو كاركتر حالة يونسكو نت بيت قبل خلي زوزو
intangible heritage كنت كيبل أحد التايبين دين الزليلو society زو society زو يونسكو intangible characterات بي generation لكل generation حلو في الحد character زونتا يي ميموريال يونيفرسيتي قانون كتبه كتبين أنا خاصة نخزق ميموريال يونيفرسيتي intangible heritage define أشباما يونسكو مدل جبا بزالكوت فايدة زوبايتين تي كمان فايدة حلا حرري حسني ليوا حرري أمتله يونسكو مسجل زو من فايدة دي حلا ولا لكن يونسكو بأحد التايبين دين بحلقاتريو يونسكو سيرتيفيكيت يوسات يوسا شواليد دين إيدو ملتا cultural generation لكل generation اللي سال identity continue يسال respect diversity respect يسال على يسومها بين برزانوم respect يسال yeah. human right يسال زوكسو mutual respect among communities and development على كبيلاتهم على شي بيام نزالاتهم الرتشاون تام نزاق الرتشو سواچم حقزات خاوي امن لوخزال كنداي احمراتوا تግራይ ساتوم تام نزاق اخو مزياچم يتقبل لوخزال يي اي نبيز يونسكو بتسجيل زخانه شوالي ادي فاكي بي شوالي زيد مدابيا حراريات مويزين يا مواتي قدير يا مواتي مويزين يا مواتي قدير يا مواتي